لما تفتح موبايلك حتلاقي أسماء كتيرة وأرقام محفوظة عندك بالموبايل. مين من هالأسماء والمعارف كلها محل ثقتك ومقرب منك؟ كم اسم حتلاقي؟ طب شو سبب ثقتك فيهم وقربهم منك؟ هذا موضوع حلقة اليوم. أنا موفق الغوراني بمحطة جديدة ضمن رحلتنا للزواج الإسلامي. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الإنسان عبارة عن سلوك. كلامك سلوك، صمتك سلوك، حركتك سلوك، سكونك سلوك. كل ما تقوم فيه من فعل أو عدم فعل هو سلوكك ومن اختيارك. وبما أنك اخترته فبترتب على الاختيار دائما أمر مهم رح نتكلم عنه خلال الحلقة. كمرجع لنا نحن المسلمين القرآن العظيم يقرن دائما بآيات كثيرة الإيمان بالعمل الصالح، الذين آمنوا وعملوا الصالحات. الإيمان هو ما وقر في القلب وصدقه العمل، فالظاهر من الإيمان هو السلوك والأعمال، والعمل الصالح بلا شك هو السلوك. لما تقول عن شخص أنه قلبه طيب، شو يعني؟ غالبا القصد هو أنه إنسان خلوق، مسامح للآخرين، بيقبل الأعذار، بيقدر الظروف، فكلها سلوكيات عم تصدر عنه. لما تقول عن شخص صاحب فكر، عاقل، بالعامية مخه نظيف، فغالبا القصد أنه كلامه في حكمة ومنطق وتصرفاته فيها توازن، فكلها سلوكيات. حتى الشخص الصالح أو التقي، ورغم أنه التقوى محلها القلب، فلا بد تكون أفعاله بيغلب عليها الخير وبتحرى الصواب والبعد عن المحرمات. فالإنسان عبارة عن سلوك. ومن أروع الأمثلة على ذلك قصة سيد الخلق محمد صلى الله عليه وسلم وأمنا خديجة اللهم ارضى عنها، لما جاءها فزع بعد ما نزل عليه الوحي لأول مرة في غار حراء، وبعد ما هدأته قال: لقد خشيت على نفسي من هول الموقف. فكان جوابها مذهل رضي الله عنها من زوجه. بالحديث الصحيح فقالت خديجة: كلا والله ما يخزيك الله أبدا، إنك، وهون الشاهد بحديثنا كيف تقييم السيدة خديجة لزوجها محمد صلى الله عليه وسلم: إنك لتصل الرحم، عمل، وتحمل الكل يعني الضعيف، كمان عمل، وتكسب المعدوم، وتقري الضيف، وتعين على نوائب الحق. كلها أعمال وتصرفات كان عم يقوم فيها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قبل البعثة، بتوضح قدره وجوهره ومن هو هذا الإنسان. وما ذكرت السيدة خديجة لا نسب ولا مال ولا قوة ولا جاه أو سلطة. فالإسلام لتأكيده على هذه الفكرة وأهميتها وضع سلوكك، يعني كل ما تقوم فيه ويصدر عنك، محل المحاسبة، بقوله تعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. فنحن محاسبون وسنسأل عن كل فعل قمنا فيه وسنقوم فيه، سواء بجوارحنا من عين أو سمع أو لسان أو أي حركة، وحتى عن الأعمال يلي ما قمنا فيها، انسحبنا منها أو قصرنا وهي واجب علينا. لازم ننتبه إنه الإقدام على العمل سلوك نحن محاسبين عليه وإله نتائجه، وعدم الإقدام على العمل كمان سلوك نحن محاسبين عليه وإله تبعاته. مثال: شخص عم يغرق أمامك ببحيرة، فإما أنك أنت تتقدم للمساعدة وإنقاذه أو تتخلى عن هذا الواجب، فكلاهما سلوك أنت محاسب عليه وله تبعاته. فالمسلم دائم التركيز على كل أفعاله لأنه محاسب عليها كلها، وهي أساس تقييمه في الدنيا والآخرة. وجاء بحديث الصحيح: خياركم أحاسنكم أخلاقا. ما في أوضح من هيك. فالأخلاق الإسلامية هي ذروة الكمال في السلوك البشري. فأنت كمسلم لازم تكون أميز الناس، شامي بين الناس، وخاصة إذا كنت بتعيش في بلد غير مسلم، وإلا في شيء خطأ بفهمك للدين أو بتطبيقك له. لازم تكون دائم الخير والعطاء بكل أشكاله ومواضعه، وبعيد عن الشر والسوء بكل أنواعه، لأنه قدوتنا بالحياة خير خلق الله محمد صلوات الله عليه. مقياس سلوكنا مو أصحابنا ولا محيطنا ولا السوشيال ميديا، بل الخلق النبوي. منقيس أنفسنا بشكل مستمر عليه، وبنرتقي بأنفسنا بالاستزادة منه. طبيعة البشر بتحب صاحب الأخلاق، الطيب الرحيم، العادل الكريم، القوي الأمين المتواضع. لابد
الأسماء يلي اخترتها من لائحة الأسماء بجوالك القريبة منك ومحل ثقتك عندها نسبة عالية من الأخلاق الكريمة. تقييم الإنسان الحقيقي عند الله وبين الناس هو حسن خلقه، فخياركم أحاسنكم أخلاقا كما بينا بالحديث الصحيح. لما نوري خطب نوارة كان تركيزه الأساسي على دينها وأخلاقها، لأنه بيعرف إنهم أساس علاقته الطيبة معها. فثقة الرجل بزوجته وقربها منه أساسه أخلاق زوجته الكريمة. بالمقابل نوارة قبلت بنوري بعد ما تأكدت هي وأهلها من دين وأخلاق هذا الرجل وارتضوهم. فثقة المرأة بزوجها وقربه منها أساسه أخلاق زوجها الكريمة. صاحب الخلق يحسن العشرة، يحافظ على البيت وبيصونه بأمانته. صاحب الخلق يكرم من حوله، مخلص بعمله لأنه صادق وما بيقبل على نفسه إلا العمل والهمة والنشاط لأنه عزيز. صاحب الخلق بيؤدي الحقوق وبيصون كرامة الآخرين، وأمانته هي رأس ماله الأول. فإذا كنت غير متزوج فاهتم بأخلاقك جدا بالدرجة الأولى وارتقي فيها، لأنه أول شيء بهم الإنسان الصالحة اللي بيتمناها كل عاقل. وابحث عن صاحبة الخلق والدين كما وصاك النبي الكريم. وإذا كنت غير متزوجة فاهتم بأخلاقك جدا، لأنها أهم شيء عم يبحث عنه صاحب الخلق القويم يلي حيصونك ويكرمك. ولا تقبلي فيه إلا على دينه وخلقه كما وصاك النبي الرحيم. أما إذا كنتم متزوجين فملف الأخلاق لكل واحد فيكم لازم يكون دائما تحت المراقبة والمتابعة والعمل عليه والارتقاء فيه، لأنه الأساس لحياتكم الطيبة. وقبل أي ملف آخر مهما تعددت الملفات المضطربة بحياتكم الزوجية. يا ترى أي خلق بزوجتك هو الأهم عندك؟ أي خلق بزوجك هو الأهم عندك؟ شاركونا بالتعليقات برأيكم، وخبروا أزواجكم بأحب صفاتهم لكم. ومستمرين معا برحلتنا للزواج الإسلامي، فشوفوا الحلقات الماضية وانتظروا الحلقات المقبلة، واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس، ولا تنسوا تنشروا الحلقة لكل مين بيحتاجها. معا بالمحطة التالية. سلام.